السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عاملين ايه احلى اخوات؟ يا رب تكونوا بخير، كل عام وكل الأمة الإسلامية بخير، وانتوا كمان بخير وسلامة، ونعاد عليكم الأيام يا رب كده بخير. وادعوا كتير ان شاء الله في أول رجب كده، اللهم بارك لنا في رجب وفي شعبان، ويبلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. بحبكم في الله، ومعلش لو انا متغيبة عنكم كده شوية، بس معاكم يعني برضو دايما. انا دايما معاكم، معلش والله كنت جايبة حاجات من تحت وطالعة وعمالة بقى اعمل الاكل بسرعة عشان خاطر طبعا صايمين النهاردة زي ما كلكم عارفين. وانتوا اكيد برضو صايمين. قلت اشارككم كده اليوم الحلو بتاعنا النهاردة، يوم جميل واحسن الشهور وافضل الشهور طبعا. اول رجب، اول ثلاث شهور يعني. يلا مش هطول عليكم الفيديو، هنعمل بقى كده النهارده اكله حلوه. معنا بطايه كده جميله، طبعا انتوا عارفين انا بغسلها ازاي. غسلتها بالملح والدقيق وشويه لا اله الا الله محمد رسول الله، جنزبيل. تمام. ومعايا هنا خضره كده جميله كتيره يعني، غسلتها كويس. هعملها بقى في الكبه عشان خاطر مش قادره اعملها بصراحه على ايدي. وده فلفل كده من دوت هعمله. وسلقت كده الكرنبايه الجميله بتاعتنا، بس الكرنبايه كده مفروده وحلوه ان شاء الله، مش هتتعبني. هلف على طول ان شاء الله ايه وانا قاعده بلف يعني على نفسي. هنا بقى تعالوا معايا بقى التسبيكه الجميله. كنت بسلق وعملت التسبيكه كده ايه وانا واقفه، عشان طبعا ايه مستعجله الاكل، عشان ابو امنيه كمان صايم معايا. مش كلنا صايمين يعني، بس انا وابو امنيه صايمين. ايه رايكم بقى في التسبيكه القمر دي؟ حطيت طبعا الشوربه بتاعت البطايه. هرمي هنا طماطمايه وبصلايه وممكن جزرايه. عندي جزر، ما عنديش خلاص مش بحط. بس ايه رايكم في التسبيكه القمر دي؟ هروح بقى اعمل الخضره ونرجع نقلبها مع بعض. بحب اعمل معاكم المحشي قوي، مع اني عملت معاكم كتير، بس بحب اعمل معاكم المحشي مش عارفه ليه. حبايب قلبي، لفيت كده بس هنقص كده، والفلفل اهو حشيته قصدي. هحط بقى ايه ايدي كده هنا، هحط شويه فلفل من هنا وانقصهم بقى ايه من الفلفل ده. وادي البطايه اهي بتاعتنا اتسلقت، بس الشوربه بتاعتها جميله جدا. احطه بقى يستوي ونرجع نوريهولكم ان شاء الله. حبايب قلبي، بصوا الشوربه جميله ازاي. هبدا بقى انزل كده بشوربه البط التحفه دي اهو. اهز دلوقتي واحط هنا بقى شويه كده على الفلفل الجميل ده اهو. هبدا اهز بقى كده شويه، بس هي عايزه شويه كمان هنا. حطيت بقى شويه صلصه كده كانوا مركونين هنا، حطينا شويه كمان. بس كده هسويه بقى ونوريهولكم. حبايب قلبي الحلوين، ادي كده المحشي اهو خلاص على وشك، انا مغطيه عليه خالص. وده كده الفلفل اهو. هنا بقى بنعمل الملوخيه مع بعض. عملتها كده نعمتها زي ما انتوا شايفين. ابدا انزل بيها، هطفي النور بقى لان الملوخيه بتاخد غلوه بس بعد ما بعمل لها. بعمل هنا الطشه اهي. دي طبق بقى ايه اصيل، طبعا لازم كل بيت مصري اصيل لازم يبقى فيه الطبق ده. ايه رايكم بقى في ملوخيه ام امنيه؟ في غايه الاهميه. حطينا معلقه سمنه بلدي كده حلوه. عملت الثوم في الكبه، والبطايه بقى بتتحمر في الفرن. تعالوا بقى اتفضلوا ايه كلوا معانا. لازم اي بيت مصري اصيل لازم يبقى فيه طبق كده ايه واخد بوكسين تلاته، ماشي كده انتوا عارفين يعني. ودي الملوخيه القمر بتاعتنا اهي. ما تكتريش قوي لان هي اما بتقعد يعني هتتخن شويه. شايفين شكلها حلو ازاي؟ ده البخار بقى بتاعها. يلا يا حلوه يا حلوه. ماشي هحمرها بقى وابقى افتح معاكم وانا ايه بعمل الطشه اهي. ادي الطشه القمر بتاعتنا اهي، مش عارفه امسكها. يلا شهق انتوا بقى، استنوا كده اما امسك المعلقه مع الطبق. لا ده كده انا انا اللي هتحرق. استنوا عليا. نشيل كده المعلقه ونمسك الطبق.
شفتوا كانت الطشه هتقع عليا. بسم الله الرحمن الرحيم. ايه رايكم في الطشه الفظيعه دي؟ دي بقى ملوخيه ناشفه بقى جايه لنا من الصعيد. واو واو. يلا نطلع البطايه بقى ونوريكم. حبايب قلبي الغاليين، المحشي خلاص اهو استوى. نطفي عليه كده خلاص، وعملنا الملوخيه التحفه بتاعتنا. وادي الفلفل القمر بتاعنا، ودي الملوخيه بقى الصعيدي التحفه، الملوخيه الناشفه الجميله. تعالوا بقى نشوف البطايه القمر دي، شايفين لونها عامل ازاي؟ تحفه تحفه تحفه. بصوا حمرها طبعا، بولع عليها من فوق ومن تحت الشوايه ومن تحت، تطلع باللون الجميل ده، بتتحمر بصوا من كل الاتجاهات، تبقى بالمنظر التحفه ده. بطايه مش عايزه تتاكل، عايزه تتبروز. يلا دي بطه اول رجب كده. كل سنه وانتم طيبين وبخير وسعاده. ايه رايكم بقى؟ تعالوا يلا كلوا معانا ايه بط ومحشي. يلا بحبكم في الله. لو عجبكم الفيديو ما تنسوناش بلايك وشير. مع السلامه.